السلام عليكم بنات، مرحبا بكم معايا في لاشين ديالي. اليوم مع فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم لي كريب مرافقاهم بواحد صوص شوكولا اولا غاناش. غادي نحتاج هنايا 225 غرام ديال الطحين، عندي ساشي الفاني، عندي جوج بيضات، عندي شويه ديال الملحه قرصه، عندي معلقه كبيره ديال الزبده، وعندي معلقه كبيره ديال السكر، وعندي نصف لتر ديال الحليب يكون بارد. غادي ندير هادشي في الخلاط، ممكن ديروا الميكسور با. فغادي ندير الحليب بسم الله، غادي نضيف عليه البيض، غادي نضيف ساشي ديال الفاني، غادي نضيف قبصه ديال الملح، معلقه ديال السكر سنيده، وغادي نضيف المعلقه ديال الزبده. هي هادي بحراره المطبخ، هما كيجيو خفاف البنات. الا بغيتو ديروهم هكا الكوتي، انا غير شاركت معكم طريقتي، بيان سور كل وحده بطريقتها. كاين اللي في بلاصه الزبده كدير الزيت، كاين اللي كديرو بلا بيض. انا ملي ما كيكونش عندي البيض راه كنديرو بلا بيض. غادي نميكسي هادو واحد شويه، عاد غادي نزيد عليهم الطحين اللي ديجا غربلته. هنا البنات طحنت واحد شويه، غادي نزيد عليه الطحين وغادي نطحن كلشي ونرجع نوريكم القوام ديالو. ممكن هاد الطحينه تقسموه على دفعات، انا مولفه ديما كنديرو. دونك غادي ندير نيشان الطحين وغادي نبدا نخلط وانا نرجع معكم. ها هو البنات من بعد ما طحنتو، هانتوما شوفوا القوام ديالو كيداير، راه تطحن مزيان حتى ما بقاش فيه كاع الطحين مكور. دابا غادي نغطيه وغادي نخليه واحد 10 مينوت غير بين ما غسلت الماعن اللي خدمت فيهم، وغادي نرجع معكم باش نطيبوه. وميم طون غادي نوجد معكم صوص الشوكولا اللي غتمشي معاه. غنخليه هنايا، غنغطيه ونخليه بين ما وجدت معكم صوص الشوكولا ونرجع. البنات انا رجعت معكم باش نحضر معكم صوص الشوكولا اللي غادي نرافقها مع لي كريب ديالي، واللي سبق ليا وقلت لكم راه في الشورو حتى هو كندير معاه هاد صوص الشوكولا نفسها اللي هي صوص شوكولا ولا غاناش ولا سميوها كما بغيتو تسميوه. المهم عندي هنا واحد نص كاس ديال الحليب، سمحوا لي. عندي هنايا واحد 125 غرام ديال الشكلاط. المهم اللي عندها هاد الشكلاط هذا راه تقريبا هاد المورسو، هاد الشكلاط الكبير المورسو، وتقريبا الربع ديالو كنحيدو منه واحد شويه. المهم هانتوما كتشوفوا، هاو شفتوا القياس. وعندي معلقه كبيره ديال الزبده. المهم انا غادي نجيب كاسرول اللي غادي نخوي فيها هاد الحليب، غادي ندير فيها هاد الشوكولا، وغادي نزيد فيها معلقه كبيره ديال الزبده، حيت هاد المعلقه هادي كبيره. اش غادي ندير انا صافي البنات، وغادي ندير كلشي فوق البوطه حتى يذوب ليا الشكلاط على نار مهيله بيان سور باش ما يتحرقش لينا داك الشوكولا. غادي نديرها على نار مهيله ونرجع نوريكم القوام ديالها منين توجد. بقاو معايا. بالنسبه لصوص الشوكولا البنات انا غنزيد عليها واحد الخنيشه ديال الكاكاو، غير باش تزيد تعطيني داك المذاق يكون زوين، ما يكونش حلو بزاف. بنات انا رجعت معكم، ها هي هادي صوص الشوكولا ديالي، ها هي راه وجدات. انا غادي نخويها في هادي ونديرها في الثلاجه تفرد. شفتوا راه كتعطينا اون بون كونتيتي، زعما هادي تقريبا راه عطاتني كاس ديال العنبه.
انا غادي نخليها حتى تبرد لو طون اللي غادي نطيب فيه الكحك. راه كتوجد كتولي زوينه. هنا البنات انا درت المقله كتسخن. هانتوما كتشوفوا العجينه ديال الكحك ديالي، ها هي وجدات. ماشي ضروري نخليوها ترتاح، غير انايا قلت لكم ترتاح لو طون اللي صوبت فيه صوص الشوكولا ورشات معاكم. وبالنسبه للمقله البنات المره الاولى غير دهنوها هكا، الا كانت عندكم مقله ماشي جديده 100% كدهنوها بواحد شويه زبده غير المره الاولى، غير شويه ماشي بزاف. هانتوما البنات شو غير مره واحده وماشي بزاف، غير شويه. شفتوها؟ صافي وكندير الطياب ديالي البنات. انا حيت كنصور غير بايد وحده كنحاول نخوي هكا الخليط، ندير ليها هكا ما تخافوش منها، ما عندها ما يبقى لها حتى كنفرق العجين كامل وكنخليها هكا. شفتوها؟ وما كنقربش ليها بيان سور، كنقربش ليها حتى كيبداو يتهزوا الجناب ديالها. شوفوا كتشوفوا بدات كتسير. شفتوها البنات؟ راه كيبداو الجنيبات ديالها هكا كيتحمروا. هانتوما شوفوا مثلا من هنايا، شفتوا هانتوما باش ما كنخليوهاش عاوتاني كتحرق. انا ريحت عندي البنات المقله عندي جهه كطيب مجهد وجهه ناقصه في شويه في البوطه. هانتوما انا غادي نقلبها ونرجع معكم. هانتوما البنات انا قلبتها، شفتوا؟ شفتوها؟ يعني ما تخافوش منها، غير ما تزربوش عليها وتهزوها في الاول حيت كتكون باقا ما طابتش. داكشي علاش تقدر تعاود تلصق لكم في المقله، غير خليوها حتى طيب وما تجهدوش المقله بزاف، شويه. هانتوما البنات انا غادي نقلبها، شفتوها؟ ها هي دابا راه واجده. انا غادي نحيدها وغنديرها وسط شي منديل باش دوك الجنيبات ملي كيكرموا هما كتشوفوها. شفتوها؟ وغادي نغطيها. انا غادي نكمل اللي بقى ليا ديال الكريب ونرجع معكم في الشكل النهائي. انا ولات معكم بعد ما سالوا لي كريب ديالي. هانتوما كتشوفوا كيف جاو. شفتوا هاد الجناب راه ما قاصحين ما والو، راه كديروهم وسط شي زيت نقي. هانتوما شوف، هانتوما شفتوا كيجيو زوينين. باش ما تقولوش راه هانتوما شوف. هما راه عطاتني 9 ديال لي كريب كبار. شفتوا 9 ديال لي كريب كبار حيت انا عندي المقله كبيره. وهادي شفتوها مع المقله كبيره درتها وهي دير ليا عوينات هكا دمعات مسكينه كثرت ما تاثرات دمعات. نحطو في طبق تقديم ونرجع معكم. نتوما البنات ها هي صوص الشوكولا ديالي راه مازال ما برداتش. ملي كتبرد راه كتختار كثار من هكا، كتولي خاطره على هكا. هي هادي باش نكمل الزواق. هانتوما عندنا 2 شكيلات ديال الزواق بيان سور غتكونوا كتعرفوهم. دونك سوا كنديرو هكا صوص الشوكولا في الوسط، كل واحد على حسب الذوق ديالو. سوا كنديروهم هكا هكا هكا.
نعيد معكم واحده اخرى. هانتوما البنات سيما انا نكمل معكم هذه بنفس الطريقه ديال الاولى هكا. اولا كديروا الشكل الثاني اللي هو هذا اللي غنوريكم دابا. الشكل الثاني حتى هو راه ساهل هكا هكا وكتمشيو مع هكا. هانتوما البنات حتى هاد الشكل راه كيجي زوين. المهم التقديم كيبقى ديالكم، كتقدموا كيف ما نتوما كتحبوا تاكلوا الحاجه. كل واحد بيان سور كيقدم كيف بغات خاطرو. ممكن ما ديروش صوص شوكولا، ممكن على صوص شوكولا تزيدوا الفروي، سواء الفريز سواء البنان سواء البعويد اللي عندكم كتزوقوا به. المهم نتوما عارفين التزيين دائما يبقى اختياري، كل واحد كيزين باللي موجود واللي العائله ديالو كتبغيه. نتوما هي لا دوزيام نزيد معكم وحيده باش نكملوا التفصيل. هانتوما البنات وكتزيين اختياري كلمسه اخيره ممكن نتوما كتزينوا هكا خطوط ديال الشوكولا، لا هذا ولا هذا. شفتوا البنات راه كيجي زوين كيجي بنين. انا غادي نزيد عليه واحد شويه ديال الكاوكاو عندي. هانتوما البنات ممكن ترشوه هكا بشويه ديال الكاوكاو، وممكن تزيدوا كيف ما قلت لكم ديسير. انا حبيت ناكلهم هكا. كان نتوما كتشوفوا هو هذا هو الشكل النهائي البنات. ممكن بيان سور تزيدوا كيف قلت لكم اللي حبيتو. دونك غتكون هنا نهايه الفيديو ديالي. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، كنتمنى لكم